السلام، mini vlog اختي. انا فرحانة بزاف بزاف. اكثر فرحه اختي هي ملي تكون اختي في دارنا والنشاط اختي والتقشاب ومجموعين حنا خواتاتي كاملين. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم فيديو واعر بزاف، وغادي نشارك معكم اختي كسيكسو بالتفايه وحنا مجموعين حنا وخواتاتي. يا سلام والله الغزالات ما كنسخن. نجي قولي اختي انت كيفاش دايرة اختي مع خواتاتك؟ واش ملي تتلاقاو واش كضحكوا ولا كتقشبوا؟ انا بعد اختي مني نمشي اختي الضحك والنشاط عرفتي فمي كيضرني. المهم اختي نضت هو الاول اختي، قال لك نشينا القديد، نشاط لهم القديد وانا دايرة معاهم الغزالات الكرداس. تنحسب شحال من كرداس خارجه باش نعطيهم هما جوج ولا ناخذ وحده، هما جوج ولا تنقول لهم داك الشيء بالفريق. ما تقوليش لي يا اختي وقولي يا اختي واش درتو القديد هذا العام، واش درتو الكرداس، واش نشف ليكم، واش تشنتو، واش طيبتو بيه ولا باقي. الغزالات لو وصلتو حتى لهنايا ما شوية بزاف ديال الحركات ال explore وشي تعليق اختي زوين من عندك. قولي اختي منين شفتي الفيديو ديالك، شرفينا اختي بالمدينة منين متبعاني. ضروري خاصنا نجيو للدار، خاصنا نقولوا امي ديرنا كسكسو بالتفايه اولا كسكسو بالخضره. ضروري ضروري ملي كنجي انا للدار خواتاتي كلهم تيتجمعوا، بنات خواتاتي كلشي اختي تنتجمعوا في الدار. وغنوريكم اختي البليصه فين غادي نتغداو. البليصه اختي فين غادي نتغداو هي اختي هاد البليصه هادي، ها هي اختي كلشي الارض والباب تيضرب فيك من تجي ومن تجي. عرفتي واحد الجليسه خصوصا في الليل، خصوصا في الليل الجلسة فيها واعرة ومبرده. ايوا صافي هنا هبطت باش نوريكم امي غادي نصب كسكسو. جيت اختي مع الوقيته اللي غتفور فيها كسكسو. ايوا قلت لها صافي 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 نصاوب واحد القيطه. صافي هنا وريتكم اختي تدير هذاك السميده بالزيت باش كتبسبسها مزيان. كلشي على اليديات، خصهم يكونوا عندك اليديات بحال ما هكا ديال الوالدة، كتفكرك في الزمن الجميل اختي. اللي عندها الوالدة ديالها الله يخليها ليها وتهلا فيها، واللي ميتين اختي الله يرحمهم ويوسع عليهم. واجي اختي مرحبا بك تاكلي معنا كسكسو ولا ما لقيتيش شكون يديرولك. صافي هنايا البنات فرات الفوره الاولى مزيان، دابا دارت الفوره الثانية تديرها بالماء. هنا من بعد اختي ما تفورات الثانية غتعاود اختي دير الثالثة باش يطيب مزيان على حقه وطريقه. وهنا وريتكم الغزالات بلا مرقه طابت والتفايه هي طابت. صافي هنايا الغزالات دزنا اختي نسقي ودرنا اختي بالحم الراس، بالحم الراس اختي، ولكن راه جا بنين اختي، جا بنين. من بعد ما سقينا كسكسو صافي هزيتو انا اختي قلت تنهز القصريه. صافي هزيتو طلعنا اختي للسطح وجلسنا اختي تناكلو واحد الاجواء يا سلام. صافي هنايا وريتكم اختي كسكسو كيفاش جا وكيفاش اختي الحطه وكيفاش البنه يا سلام، وعطي واحد البنه ما نعاودش لكم. شوفي اختي شوفي، ونحن انا تنبغي قدامي يكون اختي مسقي. درنا اختي بالبطاطا الطيليه، القرعة الطيليه عفوا. وقولي اختي كي جاك كسكسو ديال امي، قولي اختي كيفاش جاك. با جالس يشكر فيها.